بالنسبة للوصفة الأولى فهي وصفة لمحاربة السعال أو الكحة عند الوليدات الصغار. فبالنسبة للنساء اللي عندها وليدات صغار ولادها صغار ومحتاجة دواء اللي غادي يحبس هاد الكحة هادي باش الوليدات ينعسوا بالليل، فغادي ندير معكم وصفة فيها جوج ديال المكونات اللي هو اللفت وسكر حبيبات. غادي ناخذ كما تشوفوا عندي حبه ديال اللفت اللي هي كبيره، انا ما عنديش حبه صغيره خديت النصف ديالها. غادي ناخذ نقطعها قطع صغيره وغادي نزيد عليها سكر حبيبات. هنا هاد جوج ديال المكونات غادي نسد عليهم وغادي نخلي داك لو جو او العصير ديال داك اللفت مع السكر يطلق مزيان، ومن بعد نعطيه لبنتي. نورمالمون بنتي اللي فيها الكحه هاد اليامات غادي نعطيه ليها.